السلام أصدقائي، وداعا تاون 15 وأهلا بتاون 16. لنشوف كيف رح نطور، خليكم معنا. السلام عليكم أصدقائي، اليوم رح نطور على ال16. طبعا هاي الشغلة كل شخص بيحلم يوصل عليها وبتكون حلوة. طبعا أنا مجهز مثل ما انكم شايفين، هاي قريتي تمام. طلع عندي بعض الدفاعات ولكن الموارد كلياتها بالخزينة وهون، ومجمع تميمات، كتب، كل شي تمام غوالي. ومثل ما انكم شايفين كمان الحدث هوني كمان في تميمات، فمشان ما يروحوا علي راح نبلش نطور. أول شي راح استخدم الكتب. متابعة، وهاي كتاب. وهيك أصدقائي تطورنا لل16، أحلى شي، ونتمنى هذا الشي للجميع. ونبلش أصدقائي. بعدها أصدقائي الأشياء المهمة اللي هي المعمل، تمام، كمان راح نطوره. وهي راح نطوره بكتاب كل شيء، تمام. اللي بعده أصدقائي راح نطور بيت الحيوانات الأليفة، مهم هذا أطوره، راح أستخدم مطرقة، تمام، مشان أفتح الثعلب الشبحي. هلا أصدقائي أول حجر راح نخلص من الذهب مشان أفعل تميمة. بعد أصدقائي راح نفوت على التمايم، وهي تميمة ذهب، استخدام، فعلنا أول تميمة. هلأ شو رح نطور؟ هلأ أصدقائي رح نطور القلعة، تمام، رح ننهيها بكتاب. وهيك طورنا الأشياء المهمة. وهلأ أصدقائي رح نطور المونوليث، باقي له 6000، ثواني لنجيبن. رح نفوت على التذكرة نشوف بالجوائز اللي ما يكون فيه. هلأ رح نطور المونوليث ورح ننهي بالكتاب. هيك صار level 3. وهلأ أصدقائي رح نبلش بالدمج. أول شي رح ندمج برج عصابة رامية السهام، هدول الاثنين. تعال، okay، رح نضغط عليها. هيك دمجناهم. هلأ رح نستنى العمال ونستنى المعمل لحتى بدي أطور الأشياء المهمة أو الجيش اللي أنا بستخدمه. طبعا لسه موجود عندي تميمات هوني، تمام، ولسه في عندي بالتذكرة كمان هوني في عندي تميمة تكسير ظلام، وفي عندي تميمة تكسير، وفي عندي كتاب القتال. في عندي كمان بالحدث الجديد في عندي كمان تميمة ظلام، وفي عندي تميمة ذهب وموارد تحت وتميمة تكسير. يعني أصدقائي بطور الجيش اللي أنا بدي إياه. رح نستنى فقط غارة العاصمة باقي لها 5 ساعات، بناخد أوسمة. بالأوسمة هاي رح نفوت ونشتري باقي ليوم هاي جرعة الأبحاث، ما في مشكلة. بنتمنى هيك أصدقائي. لسه كمان في عندي بالمتجر، في عندي كمان مطرقة المباني، فيني آخذها وطور برج النسر. نتمنى أصدقائي تكونوا استفدتوا واستمتعتوا، ونتمنى الكل يوصل للتاون 16. لا تنسوا الاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله.